السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال l'échantillonnage et estimation de semestre 3. C'est la partie numéro 27، حصة رقم 27 اللي غتكون الابيزود العاشر ديال l'estimation. دونك اليوم ان شاء الله غنكملو l'estimation par intervalle de confiance ونشوفو اخر كا بالنسبة لl'estimation اللي هي l'estimation de la variance par un intervalle de confiance. ملي كنهضروا على لا فاريونس راه فورسيمون كنهضروا على لي كارتيب. دونك نشوفوا اخر حاجه بقات لنا في الانترفال دو كونفيونس، l'intervalle de confiance pour la variance, l'estimation par intervalle de confiance de la variance. Donc ici toujours كنهضروا على l'estimation راه كنستيميو البارامتر ديال لا بوبولاسيون، دونك كنستيميو لا فاريونس ديال البوبولاسيون. دونك حنايا عندنا واحد لا بوبولاسيون ديفيكتيف ان. دونك هنا عارفين لا هنا هنا كيكون دوكا واش كنعرفوا لا موين ديال لا بوبولاسيون ولا ما كنعرفوش لا موين دو لا بوبولاسيون. داكوغ، المهم حنايا اون جينيرال حنا ما عارفينش لا فاريونس، دونك هنايا اون شيرش d'estimer la variance de la population. Donc on s'intéresse à la variance اللي هو écart type au carré d'une population normale. L'estimation par intervalle de confiance consiste à déterminer les bornes inférieures ديال هذاك l'intervalle هو variance 1 et variance 2 d'un intervalle qui a un niveau de confiance 1 moins alpha de contenir les variances l'écart type au carré. D'accord, هذا هو السوي دو كونفيونس. دونك هي اون ديستينغ دو كا الكا ديال بوبولاسيون نورمال دو موين كوني، يعني عارفين لا موين ديال لا بوبولاسيون، وكا الثانيه هي كا دين بوبولاسيون نورمال دو موين انكوني، هنا ما عارفينش لا موين دو لا بوبولاسيون. نبداو بالكا الاولى intervalle de confiance de la variance pour le cas d'une population normale ou la moyenne connaît. كنعرفوا لا موين هاد ام ديال لا بوبولاسيون اي كوني، عارفينو لا موين ديال لا بوبولاسيون. دونك الانترفال دو كونفيونس ديال الفاريونس هو البورن انفيريور هو لا سوماسيون ديال اكس اي ناقص لا موين دو لا بوبولاسيون او كاري مقسومه على هذا لا فالور ديال لوا دو خيدو، loi de Rideau de degré de liberté n. غنشرح لكم دابا هادي. لو بون سيبيريور هو لا سوماسيون ديال اكس اي ناقص ام او كاري، نفس لا فالور هنا مقسومه على لا فالور ديال لوا خيدو بوغ هاد الالفا سيغ 2. دونك degré de liberté هو n. دونك ولا الا ما عطاوكمش مثلا هاد لا فالور ولا ما عرفتوش كيفاش تحسبوها، ممكن انكم تخدموا بهاد الطريقه ديال الانترفال دو كونفيونس ديال لا فاريونس اللي هو n لا تاي دو ليشانتيون فواحد هاد سيغما او كاري بريم. المهم هادي راه ماشي شي حاجه، المهم هادي كتسمى نعطيكم العلاقه باش واحد الفاريونس سبيسيال مقسوم على نفس الفالور ديال لوا دو خيدو. هذا البورن انفيريور بورن سيبيريور نفس هاد لا فالور مقسوم على غير هنا عفوا هنا هادي الفا سيغ 2 مكاينش هنا عندي الفا سيغ 2. دونك هادي الفا سيغ 2 الفا سيغ 2 يعني مكاينش هاد واحد هذا دي الفا سيغ 2. دونك كيفاش كيتحسب هذا؟ هو واحد على ان لا سوم ديال اكس اي ناقص ام او كاري. داكشي علاش درنا حنايا نورمالمون راه كتكون ان هادي مقسومه على ان، هذاك ان كيمشي مع ان، داكشي علاش تبقى لهنايا. ها كيفاش كتحسب. داكوغ، المهم بالنسبه هاد لي فالور هادو هما اش سو سون لي كونتيل دوردر 1 moins alpha sur 2 et alpha sur 2 de la loi de Rideau et 1 degré de liberté. ردوا البال على 1 degré de liberté. داكوغ، المهم هكا كيتحسب. نشوفوا دابا لوكا دين بوبولاسيون نورمال اي موين انكوني. المهم انا غنخدم معكم تمارين باش تفهموا مزيان هادشي. دونك الا كان عندنا موين انكوني ما عارفينش لا موين دو لا بوبولاسيون، دونك l'intervalle de confiance de la variance هو نفس العلاقه غير بلاصه هاد ام كنعوضوها باكس بار. اكس بار هو لا موين دو ليشانتيون، اكس بار لا موين دو ليشانتيون. دونك هو لا سوم ديال اكس اي ناقص اكس بار او كاري
باسكو مقسوم على نفس الفالور ديال الواخيدو، غير دابا ديغري دو ليبرتي كيتبدل، ما كيبقاش ان، تيولي ان موان زان. ها هو ان موان زان ديغري دو ليبرتي، ولا هنايا كنديرو ان موان زان ماشي ان موان زان، كنضربو في واحد الفاريونس او كاري. هاد الفاريونس كيفاش كيتحسب؟ راه ماشي استيماسيون بونكتيير ولا شي حاجه، عندي واحد الغولاسيون كنخدمو بها باش نحددو الانترفال دو كونفيونس اللي هو واحد على ان موان زان لا سوماسيون دي اكس اي ناقص اكس بار او كاري. داكشي علاش هنا هادي كتمشي مع هادي كيبقى لنا هادي. دونك ها هو حتى هنا افيك ان هاد لي فالور هادو سون لي كونتيل دوردر 1 moins alpha sur 2 et alpha 2 de la loi de Rideau à n moins 1 degré de liberté. ردوا البال في الاول كنخدمو بلا موين دو لا بوبيلاسيون، و ديغري دو ليبرتي كيكون هو ان ديال لوا د خيدو. هنايا كنخدمو بلا موين ديال لو شونتيون، و ديغري دو ليبرتي كيكون ان موان 1 ديال لوا د خيدو. دونك هنايا واحد ليكزامبل باش نفهمو هادشي مزيان. On a prélevé un échantillon de taille 1 égale à 20 tel que la sommation de x i ناقص x بار او كاري. عطاونا هادي، شوف عطاونا دابا هذا x i ناقص x بار او كاري. شنو كتلاحظوا؟ عطاونا هادي، يعني حنا في الكا ديال البوبولاسيون نورمال دو موين انكوني. داكور. Déterminer une estimation par intervalle de confiance de la variance de la population au seuil de confiance de 85%، يعني هي واحد ناقص الفا كتساوي 95%، يعني الفا كتساوي 5% كتساوي 0.05. دونك قلنا بان الانترفال دو كونفيونس شنو كيساوي؟ هذا عطاه لينا، هما عطاولنا دابا هما هاد الفالور عطاوها لينا، يعني ما نجيش نتعدو ونحسبو. ها هو الانترفال دو كونفيونس، قلنا لا سوماسيون ديال اكس اي ناقص اكس بار او كاري لا لوا دو خيدو ديال واحد ناقص الفا على جوج ديغري دي ليبرتي ان موان زان. هذا البون انفيريور. بون سيبيريور اكس اي ناقص اكس بار او كاري لوا دو خيدو الفا سيغ 2 ديغري دو ليبرتي. دونك هذا راه عطاولنا شحال لا فالور ديالو، ها هو هي 50. دونك ايسي هاد لي فالور ديال لوا دو خيدو خصنا نحسبوهم شحال كيساوي. داكوغ، نحسبو داك لوا دو خيدو. دونك عندنا اول حاجه يعني غنحدو لوا دو خيدو ديال واحد ناقص الفا على جوج. نحسبو هاد واحد ناقص الفا على جوج، غتحسبو عادي. الفا كتساوي 0.05، يعني غديرو كالكول، ديرو واحد ناقص 0.5 مقسوم على جوج، غتخرج ليكم اديرو ديال 0.975 ديغري دي ليبرتي ان موان زان. تحسبوها شحال كتساوي. والاخر تا هو نفس الشيء، تحسبوا هادي الفا سيغ 2. الفا سيغ 2 هي 0.05 مقسوم على جوج، هي 0.025 ديغري دي ليبرتي ان موان زان. يعني ان هاد ديغري دي ليبرتي ان موان زان يعني 20 ناقص واحد كيساوي 19. هنا 20 ناقص واحد كيساوي 19. دونك هادو هما لي فالور. دونك دابا غنمشيو حنا للطابل ديال لوا دو خيدو. طابل دو لوا دو خيدو، ها هو طابل دو لوا دو خيدو. دونك قلنا عندنا لا فالور الاولى اللي هي 0.975 ديغري دي ليبرتي 19، والاخرى اللي هي 0.025 ديغري ليبرتي 19. دونك نبداو بالاول نحسبو كل واحد نحسبو شحال كيساوي لا فالور. دونك عندنا دوغري دي ليبرتي، ها هما دوغري دي ليبرتي دي تي ال 19، هي هادي 19. دونك نبداو بالاولى 0.975 نقلبو على 0.975، هي هادي نشوفو فاش كيتقاطعو. 19 هي 32.85 لا ميم شوز ديال هادي. شوفو واحد ناقص الفا هي الالفا 0.025 قلبوا على 0.025 في جهة هي شتا تلاحظوها 0.025. المهم خدمو نتوما بهادي اللي فوق، حنا خدمنا بواحد ناقص الفا. دونك عندنا 0.025 مع 19 هي
8.91 هنا حسبناهم. دونك هنا عندنا 32.9 وهنايا 8.91 حسبناهم. دونك يعني انترفال دو كونفيونس ديال ليكار تيب ولا ديال لا فاريونس ليكار تيب او كاري. قلنا لا سوماسيون ديال اكس اي ناقص اكس بار او كاري راه عطاوها لينا هي 50. دونك غناخدو 50 غنقسموها على، المهم هادي هي هادي دابا هادي الاولى هي هادي واحد ناقص الفا على جوج هي 0.79 نقسمها على 32.9. لو بوغ الاخر 50 على هاد 8.91 حتى هي حسبناها. دونك نكتبو لانترفال دو كونفيونس ديال الفاريونس او كاري ليكار تيب او كاري. دونك 50 مقسوم على 32.9 تعطينا 1.52 تقريبا. ولو بوغ الاخر اللي هو 50 مقسوم على 8.91 عطاتينا 5.61. دونك هذا هو يعني ان لا فاريونس ديال لا بوبولاسيون محصور بينها. الا قال لكم استيمي لانترفال دو كونفيونس ديال لي كارتيب راه كديروا الغاسين ديال هادو وصافي. جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون. دابا راه سالينا ليستيماسيون. دابا نحاول اني نخدم معكم دي زيكزيرسيس باش تفهموا هادشي مزيان، حيت هادشي كتفهم في ليكزيرسيس هادشي غير قواعد. دونك او revoir.